نصي صوتك. انهي الحلقة. نصي صوتك. انهي الحلقة. غير هذا عندك غير هذا؟ اولاد صابر. قلت لك جاوبتك، عندك غيره؟ عندك غيره؟ صابر الدوري دا يقولوا لك عندك غيره؟ جاي احكي تطلع. جاي عندك غير هذا الموضوع؟ اولاد صابر. عندك جاوبتك، عندك غير هذا الموضوع؟ عندي بيت سعد الفيصل. انهي الحلقة. عندي انهي الحلقة. عندي بعد انهي الحلقة. جاي انهي الحلقة. ايضا مستوي. انهي الحلقة. لا مو صحيح، مو صحيح. هذا البيت انا مشتريه. نصي صوتك. انهي الحلقة. نصي صوتك. انهي الحلقة. هذه اجراءات طريقه تتحدثين بها، عبالك مثل باقي النواب تجيبيهم تطبطبيهم. الاربعاء اقيم دعوه عليه. بيت هذا تشهير. الفيصل ايضا مستوي. لا مو اني مشتري واحد من الولد اصدقائي حتى اريحك. مشتري واحد من الولد وايضا في عقارات. عندك شيء بعد غير هذا؟ ليش ما تطلع؟ عندك غير هذا؟ مجاوبتك لا تلحين، ايش عندك غير هذا؟ ليش تعلي صوتك؟ لا تلحين، ايش عندك غير هذا؟ يوم الاربعاء من اقدم دعوه عليك بالقضاء وبعدين قومي تعاي توسلي. ابدا. ودزي زيد وعبيد، ذولا الحباربش مالتك، عندك غير هذا؟ تتمنى.